جابر. اخذ. اسمعني زين، الشغلات تسويها بكيفك، ما اريد اي شغله تريد تسويها تراجعني، افتهمت؟ وهاي شغلتك مال تطلب سيارة من هذا السمين، اني ما اقبلها ابدا. خال، انا ما طلبت سيارة من السمين الي، صدقني اريد اجيب السيارة واعطيك اياها لك. اني ما اريد سيارات لك، هاي الشغلات السخيفه، سيارة ما سياره، عوفها. احنا شغلنا بملايين الدولارات، ما نريد نخسر شغلنا. صحيح خال، انا اسف. ولا تزعلني بعد منك، افتهمت؟ خال. يلا بلا بوس، زعلان منك أنا. يلا راقب الطريق. صار خال. اطلع. ها ستار، انا بالطريق جايكم. ممتاز، هسه شي بين ما اجي. يلا في امان الله. عمدة، تعرف احنا لازم نفكر بنفسنا، لان كنا راح نروح برجلين من ورا هذا علاء وجابر، واحد يجيب لنا وواحد يجيب لنا. أنا ورا اللي صار اليوم حتى ما قدرت أنام، وبصراحة أنا خايف ولازم أشوف طريقة أطلع بها من هنا. قوي قلبك، لان انا وانت مصيرنا واحد ولازم نفكر بنفسنا. يعني شلون واحد شو يفكر؟ ما أعرف. طاوع، أنت ما ببالك شيء؟ انا ببالي سالفة، بس لازم اتكتكها صح. تفضل، منو انت؟ انت مرت السمين؟ والله عمي عنده ذوق السمين، تزوج هيك قمر ومخليها بهذا البيت. انت شو تريد؟ انت جابر؟ انا جابر. تمام، انتظرني هسه نروح للمعرض ومن هناك انطيك البصمة. دقيقة دقيقة، قبل المعرض اقدر اطب جوا اشرب استكان شاي؟ اللي اعرفه السمين كلش كريم، اتصور انت هم كريمة مثله، مو صحيح؟ صدق ما تستحي، انتظرني هنا.